شكيل أحمد عربية. الحمد لله رب العالمين ولي كل عون وتيسير، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد النبي البشير والنذير، وعلى آله وصحبه ومن سار على صراطه المستقيم المنير إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل، حضرات الحكم والضيوف الكرام وإخوتي في الله، كما أنكم على علم تام ومعرفة جيدة أن خطبتي معكم اليوم تدور حول الموضوع دور الشباب المسلم في تغيير مجرى التاريخ. أيها الإخوان، اعلموا أن الأوضاع الراهنة التي يمر بها الشعب المسلم الهندي خاصة في أرض الهند ليست هي خافية على أحد، فالمسلمون محصورون من كل جهة وجانب، وهم مستضعفون في الأرض، فلذلك يهجم عليهم أعداؤهم من الكفرة والهنادق حينا بعد حين، فيقتلون أولادهم ويهتكون أعراضهم ويسلبون أموالهم وأسلابهم ويهدمون بيوتهم وديارهم ويحرقون أراضيهم ومصانعهم ويصيبونهم بالخسارات والمضار الفادحة ما استطاعوا، فلا يرحمون الصغار الأبرياء ولا يحترمون المشايخ الأتقياء. فبالجملة ليس في مشارق الأرض ومغاربها وأريافها ومناطقها وفي ولاياتها ومحافظاتها التي عليها يد الأعداء الغلابة إلا دماء المسلمين وجثثهم الهامدة الباردة وبيوتهم المنهدمة ومساجدهم الخرابة ومدارسهم الخاوية وأراضيهم المحترقة ومصانعهم المحطمة، حتى تحولت هذه الأشياء كلها إلى الأنقاض. أيها الإخوان، الأمهات يسألنكم أين غاب عنا أبناؤنا الذين كانوا يفضلون الاستماتة والتفاني في إشارتنا ويضحون بكل شيء في سبيل خدمتنا؟ والأخوات يطلبنكم أين ذهب إخوتنا الذين كانوا يقطعون الأيدي التي كانت تمتد إلى عرضنا وحرمتنا ويفقعون تلك العيون التي تتطلع إلى شرفنا وعفتنا ويجبون تلك الألسنة التي كانت تنطق بهتك عرضنا؟ والشيوخ يدعونكم أين ذهب أولادنا الذين كانوا لا يتقهقرون إلى الوراء في سبيل مرضاتنا بل يحافظون على حرمة لحيتنا؟ والصبيان ينادونكم أين أفل نجم كبارنا الذين كانوا يعرضون أنفسهم للخطر في سبيل ودنا وحبنا؟ فيا أشبال الملة الإسلامية، أين أنتم من هذه النداءات والصرخات؟ ألا تسمعونها؟ ألا تنهضون لإعانة المنكوبين وتقومون لإغاثة المظلومين وتأخذون يد الملهوفين؟ هل تستطيعون أن تجعلوا أصابعكم في آذانكم كي لا تسمعوا نداءاتهم، أو تستطيعون أن تغمزوا عيونكم عن هذه الحقيقة كي لا تنظروا مشاهدهم ومصاريعهم؟ كلا وألف مرة كلا، لا تستطيعون ذلك. فإذا كان الأمر كذلك فماذا تنتظرون وماذا تنظرون؟ أما حان لكم الوقت أن تهبوا من سباتكم العميق وتستعرضوا العالم البهيم
وتحاول تغيير حال الشعب المسلم الأليم وتحول وضع الشباب والناشئين. وإلى متى تكونون عنه غافلين؟ وإلى متى تكونون عنه شاغلين؟ وإلى متى تكونون عنه نائمين؟ وإلى متى تكونون عنه مهملين؟ أيها الإخوان، وافتحوا عيونكم وأيقظوا مواهبكم وقوموا بواجباتكم وأدوا مسؤولياتكم وأخرجوا أنفسكم من هموم دنياكم واعتزوا باتباع أسلافكم. والسلام عليكم ورحمة الله. الصحيح الثاني شكيل أحمد ديدوانا. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على معلم البشرية محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. سادتي الأعزة، الإسلام ديانة كل زمان ومكان، والأمة الإسلامية هي أمة عالمية لا تقيدها الثغور ولا توقفها الحدود. ومن المعلوم أن الأمة كلما عظمت مسؤولياتها وكبرت مصائبها وتحدياتها. ولله در القائل: على قدر أهل العزم تأتي العزائم، وتأتي على قدر الكرام المكارم، وتعظم في عين الصغير صغارها، وتصغر في عين العظيم العظائم. إخوتي في الله، فلم يمض يوم ولا ليلة في حياة أمتنا المجيدة إلا وتحيط بها العواصف الهائلة، ولكن هذه الأمة وجدت من الله سبحانه وتعالى الهمة العالية والعزيمة القوية، فقد واجهت أن هذه الأمة وأثبتت أنها هي خير الأمم على وجه الأرض. سادتي الأعزة، يقول الفيلسوف الكبير الشيخ الرئيس ابن سينا في كتاب سياسة: إن المرء إذا أراد أن يصلح حاله ويداوي داءه فعليه بمعرفة جميع أوجه الفساد والاطلاع الكامل على أحوال مرضه المبين، فالمعرفة هي الخطوة الأولى للإصلاح. ولذا من الواجب علينا أن نلقي نظرة عميقة على أحوال العالم الإسلامي ونقوم بالدراسة الدقيقة ونطلع على الأزمات والمشاكل الرئيسية التي تسببت لانحطاطنا وإساءة أحوالنا. فالعالم الإسلامي في عصرنا الراهن يواجه العديد من التحديات، وعلى رأسها استيلاء الأجانب على أراضي المسلمين وغصب حقوق الأقليات المسلمة في الأقطار الأوروبية والهندي والصيني وما عدا ذلك، وتخلف المسلمين في مجال العلم والانكشاف والاختراع والصناعة والتجارة والاستهزاء بالمقدسات الإسلامية على مستوى العالم، وتفرق المسلمين وتشددهم على أساس الدولة واللون والطبيعة واللغة والمسالك الفقهية والكلامية وعدم وحدتهم. إخوتي في الله، هذه هي العناصر الرئيسية والأمراض الأساسية التي يجب علينا أن نجد لها حلا ونكتشف لها دواء. ولكن ما هو الحل وما هو الدواء؟ الحل ما أخبرنا مالك رحمه الله تعالى بقوله: إنه لا يصلح أحوال آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أحوال أوائلها، ألا وهو الإيمان. فإن الله تعالى يقول: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدعو به آخرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الصحيح الثالث رحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله ذي الشرف المتين أنزل على أشرف رسله محمد الصادق الأمين أشرف كتبه كلام رب العالمين بأشرف اللغات بلسان عربي مبين صلوات الله وسلامه على محمد أفضل من نطق بالضاد وعلى آله وصحبه قدوة في الهداية والرشاد ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. أما بعد، فيا معشر الطلاب، إني أتشرف بإلقاء كلمة وجيزة أمامكم حول قضية اللغة العربية، قضية تستوجب عناية وأهمية. إن لسان الضاد سيد اللغات، مليء بالخيرات والبركات، متميز بجزالة المباني وغزارة المعاني، متفرد بجوامع الكلم والأقوال ونواصع الحكم والأمثال. اختاره خالق الأكوان لكتابه القرآن لأنه أشد وطئا في القلب وأنكى أثرا من الحرب. يا أولي الألباب والعقول، هل تفهمون ما أقول؟ أصغوا إلي أسماعكم وأعيروني، وبالله خبروني، هل تعلمون جودة الشعر العربي وتناسقه في اللغات الأخرى؟ كلا، ورب النفوس بما يناسبها من اللغات أدرى، فأنا تصرفون عنها وأين المفر منها؟ بالله قولوا لي، من منكم يقول الله ربي ومحمد رسولي صلى الله عليه وسلم؟ قال الإمام اللغوي الأدبي أبو منصور الثعالبي: من أحب الله تعالى أحب رسوله سيد الورى في الآخرة والأولى، ومن أحب الرسول النبي صلى الله عليه وسلم أحب لغته اللسان العربي، ومن أحب العربية اعتنى بها وثابر عليها وصرف همته إليها. وزاد فقال: العربية خير اللغات والألسنة، والإقبال على تفهمها من الديانة، إذ هي أداة العلم ومفتاح التفقه في الدين وسبب إصلاح المعاش والمعاد. اعذروني وأقلوا علي من اللوم، واسمعوني أيها القوم، لو لم يكن في الإحاطة بخصائصها والوقوف على مجاريها ومصارفها إلا قوة اليقين في معرفة إعجاز القرآن وزيادة البصيرة في إثبات النبوة التي هي عمدة الإيمان، لكفى بها فضلا يحسن أثره ويطيب في الدارين ثمره. أقسم بالله العظيم الذي به الخير عميم، لو أنكم تواثبتم على ترقية البيئة العربية وإنشاء الندوات الأدبية وإظهار مكنوناتها من بين جوانح صدوركم، وهجرتم سائر اللغات لدينكم، وشيدتم بناء اللغة العربية في رحاب هذه المدرسة الميمونة وإدارتها المؤقرة الحنونة، لعاد للأمة المحمدية أمجادها وخذل الشياطين عبادها. أنا أكتفي بهذه الكلمات وما علينا إلا البلاغ. السهيم الرابع عبد المنان ديدوان. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي هدانا لنور الإسلام وأرشدنا لطريق العلم والإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله يا أمة الإسلام، واعلموا أن دينكم دين علم ومعرفة وثقافة، وليس دين جهل وتخرس أو خرافة. وكلما كان المسلم أكثر علما بدينه كان أحرى أن يتمسك به ويثبت عليه. أيها الإخوة، إن العلم فضله أعظم من أن يشهر وأوضح من أن يظهر، فهو أعز مطلوب وأشرف مرغوب. تسابق الفضلاء لطلبه وتنافس الأذكياء لتحصيله. من اتصف به فاق غيره، ومن اتسم به بان نبله. رفع الله أهله درجات، ونفى المساواة بينهم وبين غيرهم كرات ومرات. يقول الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. فمن كان بالله أعرف كان منه أخوف. استشهد الله أهل العلم على أشرف مشهود به، وهو التوحيد، وقرن شهادتهم بشهادته وبشهادة ملائكته. يقول الله سبحانه: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. فبدأ سبحانه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بأهل العلم وكفاهم ذلك شرفا وفضلا وجلالة ونبلا. من سلك طريق العلم فقد أراد الله، من سلك طريق العلم فقد أراد الله به خيرا، ومن ترك العلم فقد اشترى خسرا. عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. العلم أعظم ما تنافس فيه المتنافسون، وأغلى ما غبط عليه المؤمنون. عن ابن مسعود رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. متفق عليه. وبهذا أنا أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السهيم الخامس محمد معروف. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إن ظاهر العالم الإسلامي اليوم قد يدل على اليأس، وقد يضعف الرجاء في عودة الحياة الإسلامية بمعناها الكامل من جديد، ولكن باطنه أو داخله ينم عن تفاعل سري يتم في خفاء، وانفعال نفسي عاطفي حدث نتيجة الهزائم والنكسات وغدر الأصدقاء وشماتة الأعداء. إن هذه الصدمات والضربات والإهانات التي أصيب بها العالم الإسلامي أخيرا أثارت ضميره الذي تراكم عليه الغبار، الضمير الذي أضرب عن العمل منذ زمن طويل. إنها أحدثت فيه رد فعل شديد. إنه يريد الآن أن يصنع شيئا ويحقق معجزة ويغسل عارا بأي ثمن وعلى أي حساب.
وفي أي نطاق وفي أي مكان. هذه الردود الفعلية انفجرت كالبراكين في مختلف البلاد والأقطار، وكان بركان ميونخ أشدها دويا في العالم ووقعا على إسرائيل وعلى الذين يحبون إسرائيل أينما كانوا. فقامت الدنيا وقعدت وأبرقت ورعدت وهددت وأنذرت بالويل والثبور لمن يفكر في مثل هذا مرة ثانية. وهجمت إسرائيل بجحافلها ودباباتها وطائراتها فعلا على جنوب لبنان رغبة في الثأر والانتقام، وقصفت قرى الشام. وبصرف النظر عن أبعاد هذا البركان الجديد الذي اشتعلت نيرانه في المدن والقرى وعن نتائجه وفوائده فهذا حديث يطول، وذلك لا يعنينا في هذا المكان، فإنه يدلنا على أن هناك تقلبات تتفاعل وتتصارع داخل الأرض لتنفجر في وقتها الذي لا يعلمه إلا الله. فكيف نعلق عليها الآمال أو نرى فيها بارقة أمل؟ لأنها تدل على قلق، والقلق نافع ومبارك ومطلوب لا بد منه لأي شعب يريد الحياة ويبتغي العزة ويتمنى الحرية. هذا القلق النفسي والتذمر والغضب والشعور بالذلة والهوان هو الأساس اللازم لبناء كل بيت جديد. إن هذا القلق يفضي إلى غيره، وهذه الغيرة تؤدي إلى غضبة، وتلك الغضبة تدفع على الإقدام والمغامرة في سبيل العقيدة والإيمان والمبدأ والشرف. إنه رد فعل نباركه ونستحسنه ونستزيده، ولكن نضيف إليه الوعي والشعور كصيانة له وأمان ومراقب حتى لا يتجه إلى سوء ولا ينحرف عن خطه الصحيح ولا يفلت عنه الزمام، بل يتماسك ويتمالك أعصابه كالذي يجمع خزان ماء ليحوله كل ما شاء إلى كهرباء، ويقيم سدا عاليا يستعين به أوان الجدب في السقي والري والإنماء. وأكتفي بهذه الكلمات. بعد هذه الخطبة أنادي على اسم الأخ بركة الله فليتفضل وينشد علينا أنشودة مديحية في شأن نبينا صلى الله عليه وسلم. عليك رسولي صلاتي وسلامي حبيب الإله يا خير الأنام. عليك رسولي صلاتي وسلامي حبيب الإله يا خير الأنام. أبشروا أبشروا قد جاءكم خير الأنام. أبشروا أبشروا فنبينا رسول السلام. بالقدوة علمنا بالقرآن أرشدنا علمنا الإحسان والصدق والأمانة وإطعام الفقير ورحمة الصغير. بالقدوة علمنا بالقرآن أرشدنا علمنا الإحسان والصدق والأمانة وإطعام الفقير ورحمة الصغير. عليك رسولي صلاتي وسلامي حبيب الإله يا خير الأنام. عليك رسولي صلاتي وسلامي حبيب الإله يا خير الأنام. أبشروا أبشروا قد جاءكم خير الأنام. بالقدوة علمنا بالقرآن أرشدنا طهرنا بالصيام والساعة القيام شوقنا للجنة ولقائد المنة.
بالقدوات علمنا بالقرآن أرشدنا طهرنا بالصيام والساعة القيام شوقنا للجنة ولقائد المنة عليك رسولي صلاتي وسلامي حبيب الإله يا خير الأنام عليك رسولي صلاتي وسلامي حبيب الإله يا خير الأنام أبشروا أبشروا قد جاءكم خير الأنام بالقدوات علمنا بالقرآن يرشدنا طهرنا بالصيام والساعة القيام شوقنا للجنة ولقائد المنة علمنا المحبة والأشواق والقرب من الله الرحيم العفو الكريم علمنا المحبة والأشواق والقرب من الله الرحيم العفو الكريم عليك رسولي صلاتي وسلامي حبيب الإله يا خير الأنام عليك رسولي صلاتي وسلامي حبيب الإله يا خير الأنام أبشروا أبشروا قد جاءكم خير الأنام أبشروا أبشروا فنبينا رسول السلام. السهيم السادس من النادي العربي محمد إقبال. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أيها الإخوة شبابنا المؤمن في العالم الإسلامي بوجه عام وفي العالم العربي بوجه خاص يحتاج إلى قيادة تستثمر طاقاتها الهائلة في بناء العالم الإسلامي على أسس جديدة وقيادة جديدة. إنه رغم كل ذلك الطوفان من الخلاعة والاستهتار الذي جاس خلال الديار وكل هذه التناقض في القول والعمل وكل هذه المؤامرة المحكمة الدقيقة التي ساهمت فيها بعض العناصر الوطنية مع العناصر الخارجية ورغم تصرفات مريبة للمسؤولين والحكام ورغم تهاون العلماء والمشايخ ورغم زوال الغيرة وفقدان عنصر الحياء من أجل برامج مخدرة للأعصاب أو مدمرة للرجولة والشباب والذاهبة بالحلم واللب والماحقة للدين والعقيدة وصور مشينة متقززة في الصحف والمجلات أو على الشاشة في كل بيت بل في كل غرفة وصالة بعض الأحيان. إنه رغم الشباب والفراغ والجدة رغم الثراء الفاحش الذي يسكر المرء أكثر من الخمر ورغم هذا في العراء ورغم هذه في العراء وكانت كافية لرفع معنويات الأمة وصنع تاريخ جديد وتأسيس حكومات راشدة وفتح بلاد جديدة والزمالك أو في شارع الهرم أو في معارض الأزياء والفنون التشكيلية أو في مسارح الرقص والغناء ورغم نبضات عاقبة لاثية لا تثيرها ملامة أو عتاب ودماء جامدة لا تثيرها ملامة أو عتاب
إذا أجمعت الحكومات العربية كلها على أن تهيئ لشبابه وشعبه كل غذاء غير غذاء الروح والقلب، وحاولت أن تجعله عندليبا يغني أو طاووسا يرقص، إنه رغم هذا وأكثر من هذا لا يزال على خير، عنده خير كثير، إنه لم يفقد الأمل، إنه لم يستسلم لهذا الواقع المر، إنه لم يضع سلاحه ودرعه، إنه لم يرفع اللواء الأبيض لواء الهدنة والصلح. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الصحيح السابق بركة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. رئيس الحفل المبجل وزملائي في الدروس وأساتذة الأجلة، إني أريد أن ألقي إليكم خطبة عربية وجيزة حول الموضوع المسجد الأقصى يناديكم، فاستمعوها بشوق ورغبة. أيها الإخوة، المسجد الأقصى بقعة مباركة، بقعة مشرفة، بقعة أسرى بها حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. هذا هو المسجد الأقصى الذي بناه نبينا الجليل سليمان لعبادة الله وحده، وهو الكعبة الأولى التي توجه إليها المسلمون في عباداتهم وصلواتهم إلى أمد مديد، حتى أمر نبينا الخاتم بالاستقبال من القبلة التي بناها إبراهيم خليل الله، فول وجهك شطر المسجد الحرام. أيها الإخوة، هذه البقعة التي احتل عليها العاشون الظالمون، احتل عليها العاصون الكافرون، احتل عليها الذين غضب الله عليهم من القردة الخاسئين. أيها المستمعون الكرام، الأرض المقدسة اليوم وبلدها العريق المجيد احتلت عليها إسرائيل غاشمة ظالمة، غاشمة جائرة، وإنها تبذل قصارى جهودها لهتك التقدس من المسجد الأقصى، وإنها تدس دسائس عميقة لإعادة الهيكل السليماني، إنها تدبر مخططات دنسة فتقيم فيها محافل الرقص والغناء، وتفتح أبوابها للعاريات الفاحشات، فتجول فيها باديات عن نحورهن وسيقانهن متنزهات كأنهن يتفرجن في مقام الخلاعة والفجور. والحكومة الإسرائيلية اللئيمة متأسسة من أول يومها لتحقيق هذا الغرض المشؤوم، وإنها بدون مبالاة بالقوانين العالمية والشرائط الدينية والحقوق الإنسانية تسفك دماء الأبرياء الفلسطينيين من الرجال والنساء والشبان والشيوخ والأطفال المعصومين، لتنزع هذه الأرض المقدسة من مواطنها الحقيقيين وتحل عليها ظلما وجورا، ويكون لها اليسر من القبض على المسجد الأقصى وبناء الهيكل السليماني. إنها تدبر هذه المؤامرات الشنيعة الظالمة والتقريبات الحيوانية أمام الأعلام العالمية والنظمات من الحقوق الإنسانية، فإنها تشاهد تفرجا وتمزحا لأنهم كانوا أحلاف إسرائيل ظاهرا وباطنا. الأمر وهذا التسلط الجابر الجائر هل وقع في ثوان ودقائق؟ وهذا القبض الإسرائيلي هل حدث في لحظات ولمحات؟ لا، لهذا التسلط الغاشم تاريخ طويل، والمؤامرات اليهودية تعلم له من أمد مديد.
المسجد الأقصى وأرضه المقدسة تناديكم بأرفع صوتها بل بأجهر صوتها فيقول: أين العلماء الغيورون؟ أين الشبان المسلمون؟ أين حارس الحرم المقدس؟ أين الأصحاب المحمديون؟ أين متبعو صلاح الدين الأيوبي الذين جاهدوا مجاهدة عظيمة، الذين ضاحوا نفوسهم الغالية، الذين يتاموا أولادهم وأرملوا نساءهم، الذين ثبتوا ولم يتزلزلوا، الذين ولدوا لمقصد عظيم وهدف نبيل، وهو إعلاء كلمة الله شرقا وغربا ونشر الدين من أقصى العالم إلى أقصاه. أنا أكتفي بهذه الكلمات وما علينا إلا البلاغ. أنادي على اسم الأخ محمد السعد فليتفضل وينشد أنشودة. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتلوا السطر وراء الصدر فالقرآن ربيع العمر، اتلوا السطر وراء الصدر فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر فيه الرحمة والغفران، والقرآن شفاء الصدر فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو ثواب، أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو ثواب. أنزله رب وهاب، رب تواب الرحمن، أنزله رب وهاب، رب تواب الرحمن، أنزله رب وهاب، رب تواب الرحمن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتلوا المصحف فجرا عسرا تشق روحك هذا الذكرى، اتلوا المصحف فجرا عسرا تشق روحك هذا الذكرى. تلقى الخير وتلقى الأجر، تلقى الخير وتلقى الأجر، تلقى الخير وتلقى الأجر. وتحرر فيه الإنسان، أن تلقى الخير وتلقى الأجر وتحرر فيه الإنسان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. السهيم الأخير محمد دلشاد أرليا. الحمد لله، الحمد لله العلي الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على سيد غلد آدم، سيدنا ومولانا النبي الخاتم، الذي أوتي جوامع الكلم وينابيع الحكم، وعلى آله وصحبه جميل الشيم. وبعد، فأيها الإخوة الحضور، يحلو لي أن أتحدث أمامكم عن ملكة جمال الكون، عن غبيبة القرآن، عن اللغة العربية الميمونة المباركة. لغة حباها الله حرفا خالدا، لغة حباها الله حرفا خالدا، فتضوعت عبقا على الأكوان، وتلألأت بالضاد تشمخ عزة، وتسيل شهدا في فم الأزمان. هام الفؤاد بروضها الريان، أسمى اللغات غبيبة القرآن. أيها الإخوة، اللغات كثيرة ومتنوعة، وكلها من آيات الله الباهرة وقدرتها القاهرة، ولكن أحلاها وأعلاها وأولاها وأغلاها لغة القرآن الكريم.
لغة الجمال والكمال والبهاء، لغة الشموخ والسناء، هي الحلاوة كلها، وهي الجمال كله، وهي الجلال كله، حكاية فخر ونبل ومجد، حكاية شرف وعزة وسؤدد. هل في لغات الناس أفصح لهجة مني وأكثر دقة بخطابي؟ هل في لغاتهم جميعا مثل ما عندي من الإيجاز والإطناب؟ أنا درة رفع الإله مقامها حين اصطفى حرفي لخير كتابي. أيها الإخوة، اللغة العربية تفوق سائر اللغات رونقا وبهاء، ويعجز اللسان عن وصف محاسنها وخصائصها. هي سيدة اللغات، هي عروس اللغات، هي عرض الأمة الإسلامية، لغة سامية راقية، هي بحر عميق لها درر مكنونة وكلمات موزونة. من دخل في جوف غزارتها وجد المتعة البلاغية والرحابة اللفظية. هي الماء المصفى والشهد الموفى. اللغة العربية تركة ماض أصيل وغنى حاضر مشرق وميراث مستقبل مشرئب. هي قديمة حاضرة متجددة، لم يخل عصر ولا مصر إلا ويجد أهلها فيها ما يواكب به حاجاتهم ومستجداتهم. تحدث شاعر النيل على لسانها فقال: وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما ضقت عن آي به وعظاتي، فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة وتنسيق أسماء لمخترعاتي. أنا البحر في أحشائه الدر كامن، فهل سألوا الغواص عن صدفاتي؟ أيها الإخوة، لقد بلغت العربية ما بلغ الإسلام دارا وانتشارا، لغة عظيمة حملت حضارة العالم أكثر من 14 قرنا، لغة مصونة مرعية برعاية الله، محفوظة بحفظه، رقت مراقي المجد وعلى الدرجات السمو، سرت كالمزن يحيي كل أرض ويبهجها سهولا أو فهادا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أنادي على اسم الأخ عبد المجيد فليتفضل وينشد منشودا في شأن عمر الفاروق رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الزملاء، أنا أنشد بين أيديكم في مدح أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وأنا أريد أن تنشدوا معي في جملة: سلاما يا عمر الفاروق. سلاما يا عمر الفاروق، سلاما يا عمر الفاروق، سلاما يا عمر الفاروق، سلاما يا عمر الفاروق. حكمت عدلت أمنت فنمت رسيخ البال، بمثلك نستصغر نجما وذرا وجبال، ولولا أثر النور لقلنا كنت خيال. حكمت عدلت أمنت فنمت رسيخ البال، بمثلك نستصغر نجما وذرا وجبال، ولولا أثر النور لقلنا كنت خيال. سلاما يا عمر الفاروق، سلاما يا عمر الفاروق، سلاما يا عمر الفاروق. تهلل وجه نبيك يوم هداك الله،
وكم أيدت الحق وكم وافقك الله. أعز الله بك الإسلام ورضي الله. تهلل وجه نبيك يوم هداك الله. وكم أيدت الحق وكم وافقك الله. أعز الله بك الإسلام ورضي الله. سلاما يا عمر الفاروق، سلاما يا عمر الفاروق، سلاما يا عمر الفاروق. ملأت الأرض بعدلك وفتحت الأمصار. وقلت بحق الناس لقد ولدوا أحرار. ملأت الأرض بعدلك وفتحت الأمصار. وقلت بحق الناس لقد ولدوا أحرار. وهبتك الدنيا، وهبتك الدنيا، وهبتك الدنيا، وهبتك الدنيا يا زهد شع وطال. سلاما يا عمر الفاروق، سلاما يا عمر الفاروق، سلاما يا عمر الفاروق.